مرأة كبيرة مشات تزور جارتها، تلقاه ينجيك الخالق، حالتها حليلة ومفجوعة. قالت لها شلبية اش بيك مفجوعة وجهك اصفر؟ قالت لها وليدي وليدي يزمر ده وليدي، العشية عشيت ورجع لي من lycée يتروعش ووجهه اصفر، والله والله خايفة يطلعش عاقبوه واعطوه انذار. قالت لها سبق الخير سبق الخير بنيتي بالك شي طردوه. واحد سي زوز شرب ال citron ميحي مال رياح، عقاب الفجر هو راجع للدار، دق الباب، حلت له بنته، جبدها من شعرها وعيط فرد عيطه، مبروكه وين كنت سهره؟ يحسب روحه هو الداخل ويا البرة. زوز سكارنا سي زوز ميحي مال رياح، يمشيو ويجيو كسوي glace، وهما راجعين ثم barre متاع حديد خارج من الحيط، واحد منهم شحال تضرب فيه، صاحبه من البعيد، اي رد بالك barre، قال له يسربيشي. امرأة شقالة نص طرناطة وين نحطك يا بقشوشانة سمينة، راجلها كي حب يحبسها في الدار يسكر فردة متاع باب برك، نهار وهي في عشوية قاعدة في الدار اهجم عليها سارق، شدته من شعره وبماسطة جابته فرش ببلاستين، طيحته على القاع وقعدت عليه بك الرزن الكل، وقالت لولدها عبودة فيسع البس صباطك مش عايط البوك فيسع. يا اخي السارق ولا يتشفع، يا عبودة ما تلبس صباطك تمشي عايط البوك حافي. انسان بو عائلة صاحب مشروع بيع دجاج، عنده 100 دجاجه، حصيله شهر اثنين ثلاثة ما جابوا له حتى عظمه، يمشي لهم سي زوز شارب ال citron، 100 دجاجه ما تجيبوا لي حتى عظمه، وين الانتاج؟ جبد واحدة منهم وجر عليها الموس، قال الليلة ما تبات كان في الكسكسي، 99 ولاو ترعشوا الاخرين، قال لهم غدوه الفجر نحب كل واحدة تحت حارة، ليلة كاملة قد دجاج بات يحالج، امشي يمشي، مشي الماكينة، الصباح صبح قصد ربي، صحايبنا، جبد الدجاجة الاولى يلقى تحت حارة، او الانتاج، الثانية تحت حارة، الثالثة الرابعة، اخر واحدة يلقى تحت عظمتين صغار، شنو لالا؟ قالوا يرحم بايك راني ساردو. انسان باندي صاحب مشاكل وقف على جمرك يبيع الدخان، مولا المحل ولا يتروعش خايف، قالوا تفضل تفضل تفضل، قالوا اعطيني وحايد مالبورو وحايد رويال وحايد كانت وحايد كريستال، قالوا البياع تحبش حوايج اخرى وحايد يدفع الحساب. معلم يسأل في تلميذ، عبوده درسنا اليوم في الحساب، بوك تسلف 120 دينار، الشهر الاول رجع 20 دينار، اش يبقى للراجل؟ ما يبقى له شيء. كيفاش يا اخي ما تعرفش الحساب؟ ما تعرفش انت بابا. عروسه جديدة تتسكر راجلها، قالت له بشير بشير جارتي زنيخه صح عليها، عايشه فرحانة زهوانه مش كيفيانه، عايشه في فم مدفع صح عليها، طول النهار 24 ساعة وراجلها يدلل فيها يربش بيها يسمحك لي معسل، حصيله ماني فاهمه شيء انت ما شفت منك شيء. قال يا مراة يا مراة بجاه ربي بجاه ربي افهمني مليح، هذاك يخدم جنيني، تلقى حتى كي يقول لها يا ورده يا فله يا جنينة حاجة هايلة ياسر، امانتي نخدم قابض على كاسه، اشنو ماشي نقول لك؟ قالت قول قول. قال به هاني ماشي نقول لك، عينيك عينيك كالدينار، وذنك شيك وفمك بنك الدخار، وجهك بياسه ويديك كارته تحك في كارته. مرأة كبيرة مشات للطبيب، يا طبيب ميمتك ميمتك يا طبيب مريضة ماني فاهمة شيء، كل شيء في الدار نخلصوا مرتين، الضوء مرتين، الماء مرتين، التليفون مرتين، كريدي الحوانت نخلصوا مرتين، حتى من المليك نخلصوا في الكرا في الشهر مرتين، شوف لي حال يا طبيب ميمتك. قال الطبيب ما تخافش ما تخافش يا ميمتي، هذا مرض نفساني، تو نعطيك هالحريبشات امسح مات من ليلة اول حربوشه تستعملها ما بقاش كل شيء تخلصوا مرتين، تولي تخلصوا مرة واحدة وتتخيل روحك خلصتها مرتين، لكن الغالب وانه ديما تخلص مرة واحدة وتتخيل روحك مرتين. فهمتني يا ميمتي؟ قالت فهمتك بالكدا. قداش ال visite؟ قال ب 10000. قالت هاي 5000، تخيل روحك خذيتها مرتين. الجنس اللطيف جنس لطيف، اما بعد ما يعرس هو اللي جنسي يا لطيف. واحد اتعرف على طفله قال له الصيف هذا نخطبك، نسالك سؤال واحد، تعرفتش على رجال قبل؟ خطبوكشي؟ يا اخي طبست راسها. قال اش بيك لالا حاشمه؟ قالت لا نعد فيهم. طفل صغير يسأل في امه: ماما لحمه ما تطيرشي؟ قالت وليدي لحمه ما تطير، ملا الوجه عامله جوانح. قال ماما شبيه خدامتنا ما تطيرش؟ بابا ديما يقول لها يا حمامتي. قالت الليلة نطيرها وليدي الليلة. انسان بو عائلة كثرت عليه المشاكل، اخرج من الدار ما رجع، فص ملح وذاب. المراة نتاعو هبلت تكونسات، مشات تجري الشرطة: اجريولي اجريولي، الراجل عنده 6 شهور غايب على الدار ما رجعش، اجريولي. وزر للبوليس قال لها: اعطيني وصافه يا ميمتي. قالت له: اسمع، الشعر اصفر وعينيه ازرق. تلفتت بنتها قالت لها: ماما هذوما مش اوصاف بابا. قالت لها: اسكت بالكش ندبروا راجل ما خايف. مرأة كبيرة وقفت على الدجاج وقالت له: اذبح لي دجاجة. البياع حب يغفتلها، مد لها دجاجة بساق واحدة وهي هكا في ساق. اسمع، قالت له: شنو هذيك؟ ها؟ اش بيها دجاجة بساق واحدة؟ قال هذيك يوم ميمتي واكلت ريحة، ضربتها دجاجة أخرى يفركت لها ساق. قالت له: ما لا اسمع، اذبح لي الدجاجة الرابحة. المرأة تسأل في جارتها: يا منوبية شبي وليدك يقرا فوق السطح؟ قالت لها: استك استك عليا كتكتيك يا كتكتيك يا نفيسة، هذاك يقرا فوق السطح باش نضربوا على التعليم العالي. طفل صغير يراجع في دروسه في الدار، بوه حب يمتحنه، قال له: هشام اجا لهونيش اعطيني جملة تستعمل فيها كلمة حتى. قالوا: حتى انت معلم. مرأة تكلم في اختها بال portable: منوبية شحالك؟ شحال مولا بيتك؟ قل لي وليدك نجحشي؟ كيفاش؟ خذا licence في الحقوق. ايا الحمد لله الحمد لله، العقبة المازوت في الادب. عروسة جديدة تقرأ في فن الطبخ في المدرسة، نهار وهي راجعة من الامتحان عرضها راجلها، سألها قال لها: شلبية ايش عملت في الامتحان؟ نجحتش؟ قالت ما نجحتش، طحت في البرودو. مرأة كبيرة مشات لطبيب الأسنان، قعدت تسأل فيه، قالت له: اسمع وليدي يا طبيب جا ربي يقول لي بقداش تركبوا السنة؟ قال لها: ب5000. والزرصة؟ قال لها: ب15000. قالت: اسمع ندير الحكاية هكا، ركب لي طوكم كل وسنة.